صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. قال عليه الصلاة والسلام: سبحان الله تملأ الميزان، والحمد لله تملأ ما بين السماء والأرض، أي حسنات. وأثقل شيء في ميزان العبد يوم القيامة ماذا يا عباد الله؟ الفرائض. قلنا الصلاة وكذا فرائض الله عز وجل بالمرتبة الأولى. وأثقل شيء في ميزان العبد يوم القيامة حسن الخلق. حسن الخلق. يأتي أناس يوم القيامة ما كانوا يحافظوا على قيام الليل وصيام النافل كذا، ولكن يبلغون بحسن خلقهم درجة القائم الصالح.